وش خواري خواري وينك خواري؟ وش وين رحتي؟ لا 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 والديك من الخرا سويت بيه، طلعت سيوسي. يوما يوما سوى بيه طاقة يوما جيبيها وجبت الخرا. ولا جيبها ولا جيبها. يوما سوى بيه طاقة وكنت عيوني يما قرص علي واخرتها سوى بيه طاق يعني طاق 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 على راسي والله. ولا ما شفتي؟ وسويت بيه هيك. كيف انا تشيل غرض اطق انا بكيفي، اذا اقف انا ارويك. ولك ابو سهيل ايش بيه وياك هذا؟ شوف سوى بيه غلط على بدك وغلط عليك، عليك سوى بيه طلع سيوس. شوف هاك باوع. ولك ليش تسوي بيها هيك يا ابن الخرا؟ ما ادري والله انا راويك يوم الحلو قال لك تعال اليوم يوم اشلع شعرتك اليوم.